أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. इत्याजक कारी मसूद आलम साहब उस्ताद मदरसा जामिया मसूदिया नून बहराइच जो आप हालात के सामने अल्लाह पाक की किताब कलामुल्लाह से तिलावत फरमा रहे थे। ऐसा लग रहा था कि जब तिलावत करते जाते हैं हम लोग सुनते जाते हैं। बहरहाल